بسم الله الرحمن الرحیم۔ अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدرته ومقداره العظيم. الحمد لله الذي خلق العالم ويسر العلوم وأجري الأفلاك وسخر النجوم واستوى في علمه المنطوق والمفهوم ويعلم الظواهر والسر المكتوم ولكل حي عنده رزق مقسوم وأجل مسمى محتوم ليوم معلوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. أفني القرون الماضية قوما بعد قوم وأباد الدهور الخالية يوم بعد يوم وعدل في حكمه فلم يلحقه لوم سبحانه لا تأخذه سنة ولا نوم تعبده البرايا فرزا بعد فرز وأجزل العطايا فأفضل في البسط وعدل في القبض سبحانه له ما في السماوات وما في الأرض. أسبل على العصاة كثيف ستره ومنه وسكن روعة الخائفين منه بأمنه ومن على المؤمنين بلطفه ويمنه ويسر الطاعة لعباده بحسن عونه وهدم أركان الطاغوت بقوة ركنه سبحانه. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه خلق العباد ورزقهم وأهل الرشاد لطاعته وفقهم ولمرضاته أسعفهم وأجتابهم وشرفهم وأهل العناد بعدله كفرهم وبعذابه خوفهم سبحانه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم خلق ما شاء كيف شاء وأختص من شاء بما شاء وحكم على من شاء بما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدرته ومقداره العظيم. الحمد لله الذي خلق العالم ويسر العلوم وأجري الأفلاك
وسخر النجوم واستوى في علمه المنطوق والمفهوم ويعلم الظواهر والسر المكتوم ولكل حي عنده رزق مقسوم وأجل مسمى محتوم ليوم معلوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم أفن القرون الماضية قوما بعد قوم وأباد الدهور الخالية يوم بعد يوم وعدل في حكمه فلم يلحقه لوم سبحانه لا تأخذه سنة ولا نوم تعبده البرايا فرزا بعد فرز وأجز العطايا فأفضل في البسط وعدل في القبض سبحانه له ما في السماوات وما في الأرض أسبل على العصاة كثيف ستره ومنه وسكن روعة الخائفين منه بأمنه ومن على المؤمنين بلطفه ويمنه ويسر الطاعة لعباده بحسن عونه وهدم أركان الطاغوت بقوة ركنه سبحانه من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه خلق العباد ورزقهم وأهل الرشاد لطاعته وفضهم ولمرضاته أسعفهم وأجتابهم وشرفهم وأهل العناد بعدله كفرهم وبعذابه خوفهم سبحانه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم خلق ما شاء كيف شاء وأختص من شاء بما شاء وحكم على من شاء بما